3 صفات تجعلك من خير الأزواج. تطاول على الزوجة، على الأولاد ممنوع، بكلام، بأسلوب، بخشونة. هذا مو معناه ماكو حزم، أكو حزم بس ما بي تطاول. بعد ويحنون عليهم بكلمة طيبة، بأسلوب لطيف. اظهر هالحنية لأولادك. كل أب يحن على أولاده، كل أم تحب بناتها وأولادها، اظهروهن ولا يظلمونهم. كيف يعني؟ إلهم حق نعطيهم إياه. سلب حقوقهم هذا ظلم، وحتى تعرف حقوقهم ترجع إلى الشريعة الإسلامية فتنطيهم على ذلك الأساس. 3 صفات: ماكو تطاول، تحن عليهم، وما تظلمهم. ستمشي سفينة الأسرة وتسير في أمان وهدوء وسعادة وطمأنينة، وتكون من خير الرجال بنظر رسول الله صلى الله عليه وآله.